ويبقى الأثر. هي دي البلد اللي مهما عدى بيها العمر دايما صبرة وقوية وعنيدة. بصوا على أولادها دول، المثال الحي إنه للحكاية تملي في نهاية سعيدة. اسمعوا أصل الحكاية من البداية. من البداية كان في يوم راجل بطل نازل يلبي نداء بلاده بكل حب، سلم على ولاده وبسهم على الجبين، ودى لمراته وامه حضن وقال لهم لو مت اوعوا تعيطوا وامشوا في جنازتي فرحانين. طبطب على امه وقال لها الجاي خير، كان عارف انه المره دي مش جاي. ضحى بنفسه عشان الكل يفضل حي، وما همهوش الموت ولا همه شيء غيرها. ساب البلد دي عشان يفضل يعيش خيرها، طالع لسابع سما وبيحتفل بالنصر، سايب وراه أجيال تموت عشان البلد، سايب وراه ملايين بتحبك انت يا مصر. بصوا حواليكم وشوفوا نعمة من رب العباد، اللي حوالينا يا عالم مش بعيد كانوا بلاد، والعدو عمال بيقصف والقلوب عمالة تنزف، واللي عاش في الورد يقطف جه علينا وصاب وشوك. اسأل أبوك حتى بعد ما سابنا فارق لسه دمه يا ابني فارق، لسه في قلبك معزة، لسه وارث منه عزة، لسه بكرة قصاد عينيك. اسأل أبوك على خوفه يوميا عليك، وهو عارف إنه مش هيكون معك. ضحى بنفسه عشان بلاده تعيش، ضحى بدمه وعمره كله فداك. اسأل أبوك على التضحية يقولك ساب البلد دي شهيد، وعشان كده علاك. لو كنت مرة سألتي أمك ليه مشت، أو كان في بالك كام سؤال على بعدها، فأنا جاي أقولك إنها بعت معايا 100 سلام، بتقولك اوعي تزعلي وبلاش يا عمري تدمعي، خليكي قد المسؤولية واجمدي، ده انتي الأمان. أخدتي صوتي وضحكتي، شكلي وكلامي ونظرتي، أخدتي مني كل حاجة، فيا رب تاخدي قوتي. ده اللي راح عشان بلاده اوعوا مرة تقولوا مات. الشهيد عايش معانا، ده شريك في الإنجازات، كل طوبة في كل شبر في كل شارع، في المزارع والمصانع والكنايس والجوامع والمساكن والمداين، مصر تانية بتتولد. كاتب التواريخ مازال لسه ما نهاش الكتابة، ياللي عايش بالإصابة حتى منك فرقتك، حتى منك سبقتك فوق على الجنة. يا بختك مصر بتحبك، مصر بتحبك. مصر بتحب البطل اللي ضحى عشان سلامها، اللي طول الوقت نفسه انه يفدي الروح عشانها. مصر طول الوقت صامدة حافظة مكانتها ومكانها، والشهيد أكبر دليل إن بلد النيل هتعلى، واللي جاي يعلى وأعلى، واللي فات تمهيد لبكرة. هي دي بلد الفراعنة، هي دي بلد الفراعنة. مصر بتحب الشهيد، مصر بتحب البطل، دي الحقيقة بدون تحيز. مصر بتحبك يا ريس. كلنا هنا صف واحد، كلمة شرف، وعد نتحمل عشانها، وعد هنعلي مكانها، وعد نبنيها بإيدينا، وعد نحميها بعينينا. بعد كل الحزن فرحة، وبكرة ييجي نهار جديد. مصر مش ناسية اللي ضحى، مصر ما بتنساش شهيد، مصر ما بتنساش شهيد، مصر ما بتنساش شهيد.